بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو دون سيت فيديو غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على تمرين ديال تيوريم دو بيتاغور. غادي نحاول اننا نهضر شويه بالعربيه وباللغه الفرنسيه معا، لانه كاينين مازال مؤسسات اللي كيقراو باللغه العربيه، دونك غادي نحاولوا نديروا هكا. اذا بالنسبه للتمرين غادي يبان الان امامكم الذي يقول AH est la hauteur du triangle ABC issu de A. عندنا واحد AH مسقط العمودي ديال المثلث ABC النقطة. التريونغل أمامكم الآن. première question كتقول calculer la longueur H. إذا باش أننا نحسبوا المسافة AH خاصنا نخدمو لو تيوريم دو بيتاغور. اذا اول حاجه باش نخدمو تيوريم بيتاغور خص يكون عندنا تريونغل ريكتونغل مثلث قائم الزاويه. اذا عندنا الى المسقط العمودي شفتوا الزاويه القائمه تما. اذا برومييرمون عندنا اون لو تريونغل ا اش بي تريونغل rectangle en H. هذا هو الشرط ديال تطبيق مبرهنات فيثاغورس. خص يكون عندنا مثلث قائم الزاويه. دونك دابخي عاد غنهضروا على لو تيوريم دو بيتاغور. دونك دابخي لو تيوريم de Pythagore, on a donc le théorème de Pythagore c'est quoi là? Le carré de la longueur de l'hypoténuse. غنبقى شويه نسطر على l'hypoténuse اللي هو الوتر باللغه العربيه. l'hypoténuse التعريف ديالو هو الكوتي اوبوزي او سومي دو لونغل دغوات، القطعه ولا الضلع المقابل للزاويه القائمه، او لا ممكن نقولوا حتى هاد ليبوتينوز هو لو كوتي لو بلو لونغ دو تريونغل، اطول ضلع في المثلث. انا عندي واحد الطريقه ديال تطبيق بيتاغور تيوريم دو بيتاغور في اي مثلث ما بغيتكم. اذا اول حاجه خص يكون عندي واحد التساوي هنا بلس في هاد لا سوم هادي. ضروري واحد النقطة غتعاون لنا. شنو هي ديك النقطة؟ هي فاش تكون لو تريونغل ريكتونغل، فاش تكون المثلث قائم الزاوية. لو بوان فاش لو تريونغل ريكتونغل هي اش. اذا اش غتعاون عندنا اش. ثم في التريونغل بقات لنا دو بوان، بقات بوان ا مع بوان بي. اذا اش ا مع اش بي. في التيوريم دو بيتاغور كتهضر على لو كاري، يعني هادو خصنا نديروهم الكاري. ثم كيبقى لنا ليبوتينوز الوتر، لأن التيوريم دو بيتاغور كتقول خص يكون عندنا ليبوتينوز أو كاري إيكال لا سوم ديال لي كوتي، الكاري ديال لي كوتي اللي هما محاذية للزاوية القائمة ولا لونغل دوات. إذا باش نلقاو الوتر كنحيدو هاد النقطة اللي هي اش، كيبقى لنا ا بي. إذا التيوريم دو بيتاغور في هاد المثلث ا اش بي هي هادي. دابا كيبقى لنا باش نلقاو السؤال فيه ا اش. إذا ها هي ا اش. إذا اش غنديرو هنا؟ الوغ غيكون عندنا اش ا ولا اش بحال بحال او كاري ايكال، غنديو هاد اش بي لهاد الجهه، غيكون عندنا ا بي او كاري موان اش بي او كاري. دونك غيكون عندنا ا اش ا او كاري ايكال ا بي في التمرين اللي كتساوي 10 او كاري موان بي اش ايكال 8 au carré. C'est-à-dire que HA au carré égale 10 au carré, ça fait 100 moins 64. D'où HA au carré égale 36. Donc, إذا HA غتساوي واحد القيمة اللي كنسميوها الغاسين كاري. هاد الاستدلال اللي كنحيدوه خصنا نديرو الغاسين كاري في الجهه الاخرى ولا في الطرف الاخر. غاسين كاري دو 336
ديال 36. دونك هاد الراسين كاري ديال 36 الا حسبناها بالاله بالكالكولاتريس غادي نلقاو بلي ان اش ا ولا ا اش ايكالا 6 سنتيمتر. اذا هذه هي لا فالور ديال لا longueur HA. Donc pour la deuxième question, اللي كتقول calculer la longueur AC المسافة AC. Donc باش نكالكوليو la longueur AC غادي نتبعو la même chose que الكيستيون نيميرو 1. غادي عاوتاني عندنا premièrement غادي نخدمو لو تيون دو بيثاغور. ايضا عندنا اون عاوتاني الشرط اللي هو عندنا لو تريونغل. دابا غنخدمو في تريونغل الاخر A H C تريونغل ثاني ريكتونغل ثلاث قائم الزاوية ريكتونغل اون عندنا عاوتاني H. دونك d'après le théorème de Pythagore, غنخدمو عاوتاني نفس الخاصية اللي درنا قبيلات. عاوتاني عندنا البوان اللي غتعاود هي النقطة لو بوان اش. مي دون تريونغل ا اش سي بقاو لينا دو بوان اللي هما ا ثم بوان سي. ثم غادي نديرو لو كاري ديالنا. ثم عاوتاني بالنسبة للهيبوتينوز هنا في هاد الحالة هو ا سي عاوتاني او كاري. دونك غادي نحاولو نعوضو. دونك ا سي او كاري ايكال اش ا في التمرين اللي عاد لقيناها قبيلات اللي هي 6 او كاري بلس اش سي اللي عندنا في التمرين اللي هي 2,5 le tout au carré. Alors, AC, la longueur AC au carré égale, 6 au carré, ça fait 36, et plus 2,5 au carré, ça fait 6,25. Donc, la somme, c'est-à-dire AC au carré égale, la somme, ça fait 42,25. دونك عاوتاني AC غنحيدو داك الكاري غيتحول لغاسين كاري ديال 42,25 اللي غديروها في الكالكولاتريس ديالكم. غاسين ديال 42,25 صافي 6,5 سنتيمتر. دونك d'où la longueur AC égale à 6,5. Et pour la troisième question qui dit le triangle ABC est-il rectangle. واش المثلث ABC قائم الزاوية. إذا باش نمونطريو ولا باش نبينو ان هذا المثلث واش قائم الزاوية ولا ماشي قائم الزاوية غادي نتبعو هاد المراحل هادو. برومييرمون خاصنا نحسبو عندنا في تريونغل 3 كوتي. عندنا AB عندنا AC وعندنا BC. هاد لي كوتي هادو خاصنا نديرو لهم الكاري. نحسبو الكاري ديالهم. عندنا AB égale 10 au carré ça fait 100. عندنا AC اللي حسبناها قبيلات اللي هي 0,6,5 au carré ça fait 24,25. et BC اللي هي BH plus HC ça fait 10,5 au carré qui est égal à 110,25. دونك بالنسبه للبوتينوس هنا اللي هو بي سي. علاش؟ لان بي سي لونغ بي سي ايكال 10,5 اللي هي لو بلو لونغ كوتي. دونك خصنا نلقاو بلي ان بي سي ايكال لا سوم ديال هاد لي كاري ديال هاد لي دو كوتي.
إلا شفتو هنا 110 إلا حسبنا هذه غتعطينا 142 هذه 110. إذا إلا هاد لا سوم دونك إي عندنا AB au carré plus AC au carré ça fait 142,25. On constate que BC au carré différente de AB au carré plus AC au carré. ملي هذه ما كتساويش هاد لا سوم هذا دونك هاد لو تريونغل هذا ني با ريكتونغل. دونك le triangle ABC n'est pas rectangle. دونك إلى هنا نكون قد أنهينا تصحيح l'exercice numéro 1 ديال الدرس ديال théorème de Pythagore.